إنها يرعاكم الله قضية الأمن والأمان والاستقرار والاطمئنان. وما الدين إلا أن تقام شعائر وتؤمن سبل بيننا وشعاب. فيا لله ما أعظمها من نعمة وأكرمها من منحة ومنة. فمنذ أن أشرقت شمس هذه الشريعة الغراء غللت الكون بأمن وارف وأمان سابغ المعاطف لا يستقل بوصفه بيان ولا يخطه يراع أو بنان. فالأمن فيها من أولى المطالب وأفضل الرغائب وأهم المقاصد، فهو مطلب رباني ومقصد شرعي ومطلب دولي وهاجس إنساني. فإذا ما تحقق وتأكد وعم وتوطد تأتلق قدرات الإنسان شطر الازدهار والتميز والابتكار والإنماء والإعمار، وينحسر الاضطراب والبوار. فلله ثم لله كم في الأمن من الفضائل والبركات والآثار السنيات، كيف وقد جعله سبحانه من أجل النعم وقرنه بالإطعام من الجوع، فقال سبحانه: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. معاشر المسلمين، ولقد كان الأمن أول دعوة دعا بها خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام، حيث قال: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. فقدم الأمن على الرزق، بل جعله قرين التوحيد في دعائه، فقال: رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.